اكس ار فويس، فرصة من خلالها كنعرفوا رأي لي زيكسبير في دور البحث العلمي في الدومين ديالو. عزيز داودة، مدير التقني ومدير التطوير في الكونفدرالية الإفريقية لألعاب القوى. درست في جامعة بوخارست، كملت دراسة أخرى في جامعة مونريال، مختص في التدريب فيزيولوجية الحركة البدنية. من المسؤوليات ديالي في الكونفدرالية الإفريقية هو السهر على نمو ألعاب القوى في القارة كاملة. إن الملاحظ هو أن كاين تفاوتات، كاين بلدان اللي تقدمها بزاف واللي تتنافس على الصعيد العالمي، وكاين بلدان اللي بقى في مؤخرة الترتيب على الصعيد الإفريقي ولا العالمي. وأساس في العمل اللي تنقوم به هو التخطيط، وهو مساعدة الدول اللي عندها صعوبات باش تحط واحد المؤسسات وتحط واحد الطريقة ديال العمل باش تطور ألعاب القوى ديالها. وفي هذا الصدد الكونفدرالية الإفريقية حدثت واحد العدد ديال المراكز ديال التنمية والتطوير اللي سميناها AADC African Athletic Development Centers. وهاد المراكز الدور ديالهم هما يشرفوا على تكوين الأطر أساسا، والبعض منهم عندهم كذلك بعض الأبطال اللي تنجيبوهم من دول اللي ما عندهاش الإمكانيات، وتنحاولوا نلقاو لهم منح باش يتمرنوا ويتحضروا الألعاب الأولمبية والبطولات العالم والبطولات القارية. من المهام ديالي كذلك أنني سنشرف على التظاهرات الرياضية الإفريقية، واللي هي في الواقع البطولات الإفريقية، باش تكون أولا في المواعيد ديالها، ثانيا باش تكون بواحد الجودة عالية وتتمثل أحسن التقنيات اللي كاينه دابا في التنظيم، لا من تجهيزات ولا من تحكيم ولا من وسائل التكنولوجيا. كذلك من مسؤولياتي أنني تنقدم تقارير الكونفدرالية الإفريقية، تنزل على أرض الواقع المخطط العشري ديال الكونفدرالية، تنقدم كل 10 سنين أمام الجمع العام. الآن احنا في المخطط الثاني، وهذا المخطط هذا هو اللي تيعطينا واحد الصورة وتيعطينا الأهداف اللي غنوصلوا لها والطريقة باش غنوصلوا لها. وسنرتكز على واحد المصلحة اللي عندنا في المقر في دكار، واللي فيه أطر اللي تشتغل في الإحصاءات وتشتغل في البرامج ديال التباري، لأنه من المسؤوليات كذلك أننا تنشجعوا الدول الإفريقية باش نولي عندها برامج ديال التظاهرات الرياضية. تنعرفوا باللي اليوم كاين في إفريقيا كلها كاين المستوى الدايموند ليغ اللي هو أرقى مستوى في التنظيمات ديال ملتقيات ألعاب القوى، كاين في الرباط. ومن بعد عندنا جوج ديال التظاهرات في المرتبة الثانية، واحد في نيروبي في دكار، وواحد في البوتسوانا كابورون. وعندنا وحدين اللي هما أقل درجة في واحد 6 أو 7 آخرين، ولكن هذا ماشي كافي بالنسبة للقارة كلها. نظرا الإشكال اليوم هو باش تلقى الأبطال الرياضيين الأفارقة فين يتباراو، وإلا تتحتم عليهم أنهم يمشوا حتى لأوروبا، مع العلم أن القارة الإفريقية هي قارة مساحاتها كبيرة بزاف، الشيء اللي تيجعل أن التنقلات بين الدول صعيبة وبعض الفترات مكلفة جدا. ألعاب القوى هي أصلا كلها مرتكزة على العلم. ألعاب القوى هي الرياضة الأكثر تقدما من الناحية العلمية، علاش نسميها أم الرياضات، لأن رياضة شاملة، ولكن كذلك حتى من الناحية العلمية جميع الاختبارات اللي تيداروا واللي فيهم حركة، راه الرياضيين تيديروا حركات اللي هي منطلقة من ألعاب القوى، كجري، مشي، رفع أثقال. البحث العلمي هو مسألة أساسية، هو يومي. ألعاب القوى يعني كبريات الجامعات في العالم عندهم مختبرات ديال الفيزيولوجيا وديال البيوميكانيك وديال علم النفس إلى آخره المتعلقة بالحركة البدنية، أي النشاط الرياضي. ما تيمكنش نحصلوا على شي نتيجة رياضية في واحد المستوى إلا ما كناش نحترموا الاستنتاجات ديال العلم. الواحد راه ماشي اللي تيجي وتيجري او اللي تيجي وتيضرب الكره، راه موراها علم. باش تضرب الكره مزيان راه خصك اي حركه تقوم بها، اي حركه بدنيه ترتكز على 3 الحاجات. اولا الصوره، حنا تنعرفوا الصوره كيفاش تكون في العقل ديال الانسان. يعني الانسان ملي تطلب منه مثلا يضرب واحد الكره، باش نبقاو في ميدان الكره، يضرب مثلا من ضربه جزاء، هو ملي غادي يحط الكره، هو قبل من اللي غادي يتعين باش يضرب ضربه جزاء غيتخيل راسو وغيدير الصوره في راسو كيفاش غيضرب ديك الكره وفين غيضربها الى اخره، تيحكم واحد الصوره في دماغه. من بعد باش يمكن له يضرب ديك الكره عنده واحد 3 ديال العوامل اللي هي اساسيه اللي غادي تدخل. عنده اجهاد فيزيولوجي، لان خصو الطاقه باش يمكن له يقوم ديك الحركه، العضلات تخدم بالطاقه. ثانيا خصو واحد الجهد ميكانيكي، يعني طريقه باش غيضرب ديك الكره في موقع الجسم ديالو، رجلو اللي ما غتضربش الكره فين غادي تكون، الرجل اللي غادي تضرب الكره كيفاش غادي تكون، الركبه ديالو كيفاش غادي تكون، الباسان ديالو كيفاش غادي يكون، يديه كيفاش غيدير لهم، فين غيكونوا الى اخره. هذا مبني كله على الفيزياء. ولا فيزيك ملي تتلاقى مع العضلات ومع كذا تنسميوها حنا بيوميكانيك. هذا الانسان هذا ملي تيقوم بهذه الحركه هذه كذلك هو تيفكر. اذا كاين واحد الاجهاد نفسي كيفاش تيفكر، كيفاش يدير هذه الصوره، وهذا الشيء كله، هاد 3 ديال المكونات اللي هي اساسيه في الحركه البدنيه كلها تتدرس وتتدرس علميا.
ويحاولوا المدربين ينقلوها. المدربين اللي عندهم تكوين اكاديمي كلهم تيدرسوا هذه المسائل هذه كلها، الاناتومي، لا فيزيولوجي، لا بسيكولوجي، لا بيوميكانيك، لا فيزيك، باش يمكن لهم يفهموا كيفاش تدار الحركه البدنيه وكيفاش تيتكون وتتخلق وتنشا الانجاز الرياضي. هذا الانسان هذا ملي تيكون غيقوم بهذه الحركه، باش نرجعوا لهذاك الرياضي اللي غيقوم بهذه الحركه، وتيديرها في واحد المحيط معين، الجمهور، الصداع، الغوات، الحكام، الفريق المنافس ديالو، يعني هذا الشيء ما تيكونش منعزل، تيكون في واحد المحيط معين. هذاك المحيط كذلك تيتدرس وكيفاش داك الرياضي غادي يتعامل مع هذاك الضغط اللي تيكون عليه من داك الجماهير، الصفار ديال الحكام وديال اصحابه وديال المنافسين ديالو الى اخره. في نهايه الامر تيضرب ديك الكره وتتكون النتيجه. هذيك النتيجه اش تيدير الرياضي؟ تيقارن ما بين الصوره التمثل اللي دار في الاول كيفاش شاف راسو يضرب ديك الكره والصوره النهائيه. اذا كانت مطابقه لها راه نجح، اذا ما كانتش مطابقه لها راه فشل. وهذا علاش التدريب الرياضي تيتبنى على التكرار، لان بالتكرار تيمكن تولي واحد اوتوماتيزمات تيتكونوا، تيولي الرياضي يعني بلا ما يفكر بزاف وبلا ما يكون بواحد الجهد كبير، الجهد تيقلال، تيمكن له يقوم بالحركه بالطريقه اللي خصها تكون بها. يعني اذا جيتي تشوفوا الابحاث الحركه البدنيه، هناك عده طبقات ديال الابحاث وعده مشارب في البحث. كاين ابحاث اللي تتدار في المختبرات بطابي رولون ولا بالبيسيكلات ولا في المسبح مثلا بواحد التجهيزات اللي تتركب العداء الى اخره. كاين اختبارات اللي تدار على الدم، كاين الاختبارات اللي تدار على الخلايا، كاين عده اختبارات فيما يخص البيوميكانيك، كاين عده اختبارات ديال لا فيزيك، دي زيليكترود، دي كابتور، ليماجري، بزاف ديال الصوره تستعمل كذلك ما يخص البيوميكانيك باش ندرسوا الحركه البدنيه. فيما يخص علوم النفس كاين كذلك واحد العدد ديال الاختبارات، واحد العدد ديال الطرق باش نتمكنوا باش نفهموا شنو تيطرا عند الرياضي في دماغه، كيفاش تيفكر، كيفاش تيكون رد الفعل ديالو، هادشي كلشي تيتدرس. كاين كذلك دراسات اللي تيجيو من المعلومات اللي تيتجمعوا في الملاعب خلال التظاهرات الدوليه، سواء بالصوره او بالاستجوابات. يعني كاين واحد العدد ديال المعلومات اللي تيمكن ناخذوها، وكاين معلومات اللي تناخذوها من الفيديو، الصور. هادشي ماشي جديد، ولكن دابا تيتطور اكثر، خاصه بالذكاء الاصطناعي تا هو اللي غادي يساعد. الفيزيولوجي جينيك كذلك الدراسات ديالهم التقدم اللي حصل غيبدا يساعد. هذه كلها عوامل غادي تساعد على تحسين المردود الرياضي. هذا ما تعنيش ان يمكن لا تحسننا من النتائج، يعني الا كنا تنجريو من 100 متر في 10 ثواني واش غنجريوها في 9 ديال الثواني، لان هذه العلوم غتدخل الله اعلم، هذا ما تعرف حتى حد. ولكن اللي تنعرفوا هو انه غادي يمكن نحسنوا المردوديه البدنيه، مثلا نحسنوا لا ريكوبيراسيون، وإلا حسنا هذاك استرجاع القوه غادي نتمرنوا افضل. ويمكن هذا الشيء كله في نهايه الامر غادي يعطينا نتائج افضل من هذه النتائج اللي عندنا. تنتكلم على العاب القوى، ولكن في رياضات اخرى اللي باقا بعيده، اللي البحث العلمي فيها باقي ما تاخذش بالاعتبار بالطريقه اللي خصو يكون بها. مع العلم انه الان يعني كاين واحد الصحوه، كل الرياضات بداو تيحاولوا باش يقوموا بابحاث ويدرسوا ويتبعوا. هانتوما شفتوا باللي مثلا اللاعبين ديال كره القدم كلهم تيلعبوا بواحد الجيلي اللي فيه واحد العدد ديال كابتور اللي تيعطي معلومات، وهذوك المعلومات تيكون في عين المكان في الملعب. تيمكن المدرب المساعدين ديالو تيمكن ينبهوه، يقول له هذا اللاعب راه جرى اكثر من القياس، يعني راه صافي راعيه، راه خصو يخرج، ما تيقومش بالعمل ديالو كيفاش خصو يقوم به، راه يلاه فقط مثلا جرى 5 كيلومتر عاود خصو يجري 6 كيلومتر، او مسائل بحال هكا اللي تيمكن لها تساعد نحسنوا من النتيجه باش نحسنوا من الانجاز الرياضي، لان كاين فرق كبير بين لو ريزولتا و لا بيرفورمانس، يعني النتيجه والانجاز. بخصوص المغرب، خصنا الجامعات الملكيه الرياضيه ديالنا كلها تفهم على انه يمكننا شيء نعطيو منوال التدريب، منوال يتكلف تكوين. اذا ما كانش عنده تكوين اكاديمي علمي صحيح، يعني صحيح بمعنى انه مر جميع المراحل اللي خصو يمر منها، بمعنى يقرا العلوم كلها ويتمكن منها باش يمكن له يفهم شنو سيطرى في الجسد ديال الانسان، باش يمكن له يفهم كيفاش يطور. لان الاساس في الانجاز الرياضي هو التطوير. التطوير شنو معنيته؟ معنيته لينوفاسيون، يعني الجديد. يعني ما كاينش الجديد ما كاين والو. انا ديما تنعطي مثال ملي تنحاضر، تنقول لهم كلنا مشينا للبحر واحد النهار لا بلاج، ولقينا شي خطوات ديال شي واحد داز قبل منا في الرمله، تنحاولوا تنقول له اجي نتمشى بحالو، ما تنقدروش. ما عمر شي حد ما قدر يتمشى في الخطوات ديال الاخر. هذا يعني على انه اللي بغى يقلد شي واحد راه ما يمكنش يقلدو، حتى الا قلدو ودار بحالو ما يمكن يكون الا نسخه باهته من ذاك الشخص. اذا خصنا التجديد، خصنا لينوفاسيون باش تتبنى على البحث العلمي. والبحث العلمي ما تنتكلموش على البحث العلمي ديال اللابوراتوارات اللي فيهم الناس لابسين دوك الطابليات بيضين ودايرين النظار وما عرفتش تيقلبوا. البحث العلمي راه كذلك يقدر يكون تطبيقي،
يعني انطلاقا من المعايش اليومي ديال المدرب، شنو تيشوف. غتمشي مثلا لقيتي باش قلت لك العاب القوى متطوره، غتلقى مثلا المدربين ديال العاب القوى حقيقه المدربين، غتلقى كل حاجه طرات في الملعب مع العداء ديال اللي تيكون تيمرن او المجموعه اللي تيكون تيمرن، غتكون تيقيدها. علاش تيقيدها؟ باش يدير مقارنات، باش يدير احصاءات، باش يمكن له يتبع ويكون عنده مرجع من بعد سنه، بعد سنتين، بعد ثلاثه، بعد اربعه، بعد خمسه، يمكن له يراجع شنو طرات، يمكن له يشوف التطوير ديالو كيفاش تطور كيفاش ما تطورش. هذا نوع من البحث، هو تطبيقي بسيط ولكن بحث علمي، وهذا اساس تنميه في الرياضه، وهذا اساس تحسين من الانجازات الرياضيه اذا بغينا بلادنا حقيقه يكون عندها نتائج على المستوى العالي.